تحس الحامل دايما في امتحان صح ولا غلط، قبل ما تاكل ممنوع ولا مسموح. دكتور هو ايه الاكل اصلا اللي ممكن يغذي البيبي، او في قول اخر يخلي وزن البيبي كويس كده؟ طيب ايه الفيتامينات اللي انا المفروض اخدها في الحمل قبل ما تنام؟ دكتور هو انا ممكن انام على ظهري عادي؟ اصل سمعت ان هو ممنوع. فتيجي واحده تانية حامل تقول لك نوم. هو يعني ايه نوم اصلا؟ هو الواحده بتعرف تنام من الحمل؟ قبل ما تستحمى تقول لك دكتور هو الشامبو ده امان ولا مش امان؟ قبل ما تخرج تسالك سوق عادي ولا غلط ولا ايه؟ قبل ما تسافر هل ينفع اسافر ولا لا؟ طب ينفع اركب طياره؟ ينفع اسوق عربيه؟ طب اعمل ايه عشان اسوق؟ طب مسافات طويله عادي؟ طب في اماكن او شروط للمكان اللي رايحاه؟ في تطعيمات معينه المفروض اخدها عشان انا حامل؟ تطعيمات السفر اللي بيشترطها دول معينه هل ممكن اخدها ولا ممنوع ولا ايه؟ العلاقه ممكن ولا مش ممكن؟ الرياضه والاكسرسايزز اللي انا متعود اعملها ممكن ولا لا؟ طب انا سمعت اصلا ان في حاجه اسمها تمارين حوامل، ده احنا المفروض نعمل الحاجات دي ولا ايه؟ وايه هي اصلا تمارين الحمل المفروض نعملها؟ صحيح الدواء، انا باخد دواء عشان شعري، ده هكمل عليه ولا لا؟ وفي فيتامينات كمان باخدها كتير، اكمل عليها ولا لا؟ جوزي بيشرب سجاير وهو قاعد جنبي، هل ده ممكن ياثر على البيبي؟ تنظيف البيت، انظف ولا لا؟ وهل في حاجات معينه المفروض ما اعملهاش زي التوطيه مثلا ولا ايه الحكايه؟ انا سمعت في ناس بتقول نظفي البيت عادي، وفي ناس بتقول لا الراحه التامه في السرير. انا الحقيقه بفضل موضوع الراحه، بس برضو عايز اعرف ارتاح ازاي؟ يعني هل انام مثلا على طول ولا بيرتاحوا ازاي في الحمل؟ دكتور نزل نقطة دم ده عادي ولا لا؟ طب المفروض اتصرف ازاي في وضع زي ده؟ طب اصلا ايه هي علامات الخطر في الحمل اللي المفروض اخاف منها واقلق؟ والتصرف المناسب في حاجه زي كده بيكون ايه؟ الاعراض بقى اللي احنا اصلا بنشوفها عادي في الافلام والمسلسلات زي القرفه والمل القيء والحاجات دي كلها، هل ده عادي فعلا ولا في وقت معين وليميت بعدها الاعراض دي ما بتكونش عادي؟ وايه التصرف المناسب اللي المفروض اعمله، او ايه الادويه المفروض اخدها؟ اصلا انا سمعت في ناس بتقول ان ما ينفعش ناخد ادويه في الحمل. طب انا اتصرف ازاي في حاجه زي كده؟ دكتور انا اصلا عايز اسالك عن مصطلحات غريبه بسمعها على جروبات المامز زي كيس الحمل، نبض الجنين، الحركه، الفور دي، حقنه الرئه وحقنه التيتانوس والمثبت، ايه الحاجات دي كلها دكتور؟ بيعملوا بيها ايه الحاجات دي؟ ومتابعه الحمل المفروض اروح للدكتور اول زياره امتى، واتابع معاه كل قد ايه، ولا امشيها بالحب عادي زي ما بيقولوا على جروبات المامز، ولا اعمل ايه؟ وايه اصلا اهميه متابعه الحمل دي؟ يعني انا مش عارف. وصحيح يا دكتور هل الحاله النفسيه للحامل دي ممكن تاثر على الجنين فعلا؟ سمعت على واحده من الجروبات ان في واحده حامل نامت زعلانه، مش عايز اقول لك حصل لها ايه الصبح. صحيح يا دكتور انا المفروض اولد امتى، واعرف ازاي ان انا داخله على ولاده واولد طبيعي ولا قيصري؟ وايه حكايه بدون الم دي؟ عشان انا سمعت عنها حوارات كتير قوي. واهم حاجه اولد فين، واختار الدكتور والمكان ازاي، ومفروض اخد ايه معايا في شنطه الولاده وانا رايح اولد. فكرنا ايه اكتر حاجه مفيده ممكن نقدمها للحوامل؟ لقينا ان احنا هنقدم لك كورس او سلسله كامله عن ما لا يسع الحامل جهله، نقول لك فيها عن الحاجات اللي تأهلك بشكل كبير ان انتي تتعاملي في فترة الحمل بكل اريحية، ويكون عندك كل الاسئلة اللي محتاجة تجاوبيها، وتقدري تبقي فاهمة الكلام اللي بيتقال، وازاي تتصرفي بشكل صح في الوقت الصح، وتتعاملي ازاي مع الاعراض عشان تكوني مطمنة. لان اللي يهمنا ان انت تكوني مطمنه. وما تنسيش تبعتي الفيديو ده لصاحبتك الحامل او اللي في مشروع حمل، او اعملي لها منشن في الكومنتات. وانت لو حامل او في مشروع حمل سيبي لنا برضو السؤال بتاعك، عشان ان شاء الله يكون ليه جزء في السلسله اللي احنا شغالين فيها دي. ولا تنسوا الوالد من صالح دعائكم بالرحمه والمغفره والجنه. هو موتانا جميعا، ومع السلامه، اشوفكم على خير ان شاء الله.